الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد حتى ترضانا يا ربنا ويا خالقنا ويا مالكنا ويا سيدنا ويا رازقنا. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد كله وبك آمنا ولك أسلمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وبك آمنا ولك أسلمنا وبك خاصمنا. أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسررنا. أنت المقدم وأنت المؤخر أنت الأول وأنت الآخر أنت الظاهر وأنت الباطن وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كله. اللهم لك الحمد كله. اللهم لك الحمد كله. اللهم لك الحمد كله. أنت إلهنا إله واحد لا إله إلا أنت الرحمن. أنت
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقولك الحق وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اللهم إنك لقاؤك الحق ووعدك الحق والجنة حق والنار حق والساعة حق ومحمد نبيك صلى الله عليه وسلم حق. يا ربنا كلامك حق، يا ربنا صلاتك حق، يا ربنا قرآنك حق. اللهم اخلص قلوبنا بالقرآن، اللهم اخلص قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن. اللهم نور قلوبنا بالقرآن، اللهم نور وجوهنا ببركة القرآن، اللهم ارزقنا ببركة القرآن، اللهم اشف صدورنا ببركة القرآن. اللهم أنت تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إنا نعوذ بك برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أكرمنا ولا تهنا وأعزنا ولا تذلنا وزدنا ولا تنقصنا وآثر ولا تؤثر
نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وخرق بنيانهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصرهم كنصر يوم بدر. اللهم انصرهم كنصر يوم بدر. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم إنك عفو كريم. اللهم إنك عفو كريم كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ومشايخنا يا رب العالمين يا رب المجاهدين يا رب المستضعفين. اللهم وفقنا أن نعمل صالحا. اللهم آت نفوسنا تقواها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكاها أنت خير من زكاها. أنت وليها ومولاها. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا رب العالمين. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا